جزء من الدولة هذا. بيوت الدعاره. جزء من الدولة. لما تفتحوا 8000 بيت دعارة غير في العاصمة، غير في العاصمة، غير في العاصمة، بلاد ميكي. 8000 بيت دعارة. واسمعوني وش راني نقول لكم، بكري كنا نصيبوا أطفال في المزابل يشبهونا احنا الجزائريين، طفل des Algériens. الآن راني نصيب أطفال في المزابل عينوا هكذاك عيون تاع الصينيين وأجناس أخرى. ليلة ضد الفساد من 2007 إلى يومنا هذا. نحن هنا سكان الحي الغربي جملة نطلب إزالة هذو بيوت الدعارة. أولادنا يخدموا في الشرايك يضربوهم باللي راه حي مسخ، ما بغت لنا كرامة. ناشدوا كل الجزائريين الشرفاء يديرون حل لهذا الفسق اللي راه موجود بيننا. زيد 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 زيد، روح لاي، روح روح لاي، زيد، هيا، زيد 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 زيد، جيب لي هذوك الزوج، زيد زيد، جيب لي هذوك الزوج كيما ركبهم، جيبهم منا. بناء على معلومات واردة إلى وحدات الكتيبة الإقليمية للدرك الوطني بزرالدة، مفادها استغلال مجمع سكني كوكر للدعارة، إضافة إلى ترويج مشروبات كحولية وأقراص مهلوسة والمخدرات.